أهلا بيكم في فيديو جديد. الناس في مخيلتها إن الأفكار العظيمة بتيجي في دماغهم من العدم وما يقدروش يدوروا عليها، والحقيقة إن أقرب تشبيه للتفكير هو الصيد، والفكرة هي الفريسة. علشان تحصل على فكرة كويسة لازم يكون عندك أدوات كويسة، ولازم برضو تجتهد وتحاول وتجرب كل طريق ممكن يوصلك للفريسة. الكاتب هنا هيبدأ يوضح إن في 7 آليات أو 7 أدوات توصلك للفكرة العظيمة. الأداة الأولى هي التفكير الشمولي. الشمول دايما بيدينا رؤية واضحة، يعني لما نيجي نشبه العقل بالشباك اللي بنبص من خلاله لأي حاجة حوالينا، كل ما الشباك بيوسع كل ما النور دخل أكتر، كل ما الصورة هتوضح أكتر، كل ما منظورنا اللي بنشوف بيه العالم كله هيوسع. غالبا المجتمع بيحطنا جوه قالب ثابت، ده لو الإنسان نفسه معملش لنفسه القالب ده وحط حدود لإبداعه بدافع الخوف أو الكسل أو رغبته في شعوره بالاستقرار والأمان. وهنا المؤلف بيدعينا إننا نخرج من القوالب، وإن الحياة مش دايما سودة أو بيضة، لكن في مساحة كبيرة من اللون الرمادي، ودي بتبقى مليانة بالأفكار اللي رفضناها وبنستسلم للواقع. الإنسان كل ما زود من الخبرات اللي بيكتسبها، وكل ما تعرض لأفكار مختلفة عن اللي اتعود عليها وخرج من منطقة راحته ومن الأفكار السهلة التقليدية، فهو كده بيوسع من منظوره اللي بيشوف بيه العالم وبيخليه منظور شامل، وبكده عالم أفكاره هيكبر أكتر وأكتر. الأداة التانية هي التفكير المركز. لو كنا شبهنا العقل في مرحلة التفكير الشمولي بالشباك، فالعقل في التفكير المركز بيشبه المصباح، والمصباح لما بيطلع أشعة نور بتبقى المسافات محددة لكن في كل الاتجاهات. فهنا التفكير المركز بيحتاج مننا نحول عقولنا من مجرد مصابيح بتطلع أفكار كتيرة مشتتة إلى ليزر اللي بيخرج شعاع واحد مركز إلى مسافات بعيدة. التفكير المركز هدفه هو تقليل التشتت اللي بيقلل من قوة التفكير، فبتخرج الأفكار ضعيفة وباهتة، وأحيانا بيكون التركيز ضروري علشان نطلع بفكرة صحيحة لحل المشكلة. التفكير المركز مبني على 3 حاجات. أولهم التخلص من عوامل التشتت عن طريق وضع الأولويات، فهنا لازم نحدد الأمور الأكثر أهمية ونحطها على رأس القائمة. الحاجة التانية وضع الأهداف قصيرة المدى الواضحة بالقدر الكافي بتساعد على عدم تشتت الذهن، وبتخلي العقل في حالة من التركيز عشان يحقق الأهداف في أقصر وقت ممكن. آخر حاجة هي التخلي. زي ما قلنا في مثال الليزر، التركيز وتوجيه الضوء أو طاقة التفكير في اتجاه واحد معناه إننا بنتخلى عن باقي الأفكار التانية، وده بيسبب مشكلة عند الأشخاص اللي بيكرهوا الخسارة. فالتخلي بيخليك تخسر بعض الأفكار علشان توصل إلى فكرة واحدة كبيرة وجيدة. الأداة الثالثة من أدوات وآليات الوصول إلى فكرة عظيمة هي التفكير الإبداعي. يظن الناس إن التفكير الإبداعي شيء أسطوري، ودي مبالغة كبيرة، لأنك لو ركزت على إنسان مبدع وحاولت تتبع أعماله وإبداعه هتقدر تستنتج النمط اللي مشي عليه. الإبداع مش حاجة عشوائية، إنما بيكون مبني على المعارف والخبرات القديمة. ولو تأملت أعمال إنسان مبدع هتلاقي إنه اتربى في بيئة معينة وتعلم فيها بطريقة معينة، والبيئة دي هي اللي ساعدته إنه يكون مبدع. البيئة اللي بتساعد على التفكير الإبداعي ليها 3 شروط. أول حاجة وجود الخيارات البديلة. هتقدر تدرب نفسك على ده عن طريق استكشافك للاحتمالات التانية، وده بيخليك تنشط حاسة الخيال، وده بيمثل العنصر الأول في عملية التفكير الإبداعي. تاني حاجة عدم الخوف من الفشل. الإبداع عموما بيحتاج لمجازفات كبيرة، وإنك تبقى مستعد دايما للتجارب الجديدة حتى لو هتفشل فيها. تالت حاجة التعرض لأنماط فكرية جديدة، وده هيحصل بالسفر لأماكن جديدة أو استكشاف ثقافات وتقاليد جديدة. ده هيساعدك على معالجة وتحليل الأمور بطريقة أكتر مرونة من خلال توظيف وتوجيه الأفكار على نحو مختلف. رابع أداة التفكير الواقعي. مشكلة عملية التفكير إنها بتعتمد في جزء كبير منها على الخيال، والخيال في الغالب مبني على الأمل، وده المشكلة، لأن الأماني بتدينا أفكار صعبة تتحقق، لأنها في الأصل مش مبنية على شيء واقعي ملموس، ولكن مبنية على اللي بنتمناه. علشان ما تقعش في الأفكار الوهمية المبنية على الأمال، من الضروري نقسى شوية على نفسنا. هي دي اللمسة الواقعية اللي بتحتاجها الأفكار علشان تكون أكتر نضجا. فالناس دايما بيميلوا لتجميل التفاصيل والحقائق، وخصوصا المؤلم منها. علشان كده بنلاقي ناس كتير بتعظم من نجاحاتهم ويقللوا من فشلهم علشان يهربوا من التوتر اللي بتسببه الحقيقة. أهم مميزات التفكير الإبداعي إنه بيقلل الفرق بين التوقعات والواقع، فيحميك من خيبات الأمل.
خامس أداة التفكير الاستراتيجي، شبه الخيط اللي بيربط الأحلام ببعضها. أحلام الإنسان كتيرة ومتنوعة، وعدم السيطرة عليها بيخلي نتائجها قليلة مقارنة بالمجهود المبذول فيها. علشان كده بنحتاج للتفكير الاستراتيجي لتنظيم الطموحات وإدارتها. مفتاح التفكير الاستراتيجي هو إنك تسأل لماذا قبل ما تسأل كيف. لو افترضنا مثلا إنه مطلوب إنشاء جسر، هنلاقي 1000 مهندس يقدر يصممه ويعمل له دراسة جدوى ويحدد مواصفاته إلى آخره، لكن المهندس المتميز هو اللي يسأل هل نحتاج إلى هذا الجسر بالفعل أم لا. فالسؤال بلماذا بيخليك تفكر في أسباب اتخاذ القرار، وبيمكنك من استيعاب كل الاحتمالات والفرص الممكنة والتفكير بشكل استراتيجي لا إراديا. الأداة السادسة هي التفكير التأملي. الإنسان بيمر بتجارب كتيرة، منها السيئة ومنها الجيدة. التجارب دي بتسيب أثر عاطفي جوانا بيأثر في تفكيرنا المستقبلي بعد كده، وهنا بيجي دور التفكير التأملي اللي بيساعدنا إننا نبعد عن المشاعر اللي سابتها فينا التجارب، وبكده نقدر نستفيد من التجارب بخبرات عقلانية. هتقدر تزود قدرتك على التفكير التأملي من خلال تأمل تجاربك السابقة، وده أمر ممل ومعظم الناس بيبعدوا عنه، وما بيقدرش يعمل كده إلا اللي بيخصص وقت من يومه، زي مثلا لما تفكر كل يوم قبل النوم في أحداث يومك كمتفرج بس من غير ما تشارك فيها. فانت كده بتخلص تفكيرك من العواطف تماما وهتبقى عقلاني أكتر. آخر أداة من أدوات التفكير العظيم التفكير الإيثاري. من اسمه بأؤثر حاجة، يعني بفضل شيء عن شيء. لو اتعاملنا مع الحاجات اللي بنعملها من المنطلق ده هنحصل على نتائج عظيمة جدا لنفسنا ولغيرنا. لنفترض مثلا انك بتبيع دواء، لكنك فجأة قررت تبيعه علشان الناس تخف وتصفى، وتخليت عن فكرة الربح اللي بتسيطر عليك. فانت كده مخسرتش، لكن ربحت مرتين، مرة لما تبيع الدواء ومرة لما تحس انك نفعت الآخرين. التفكير الإيثاري يعني انك تتخلى عن أنانيتك واحتياجاتك وتبص لاحتياجات الآخرين، وده بيتطلب منك تراجع دوافعك وتسأل نفسك كل يوم ايه الخير اللي انا ناوي اقدمه النهاردة؟ هل انا بفكر في الآخرين ولا في نفسي بس؟ في نهاية الفيديو أحب أشكركم على المشاهدة، وبتمنى تكونوا استفدتوا، وهستنى رأيكم واقتراحاتكم للحلقات اللي جاية في الكومنتات. باي باي.